السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي امهاتي الغاليات، عائلتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير يا ربي. اصبحنا واصبح الملك لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نتمنى حبيباتي تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي كتشوفوا فيه. كما شفتوا درت تحاليل، مشيت درت تحاليل نهار الثلاث. شوفوا يدي كيفاش منفوخات نفخات. كانوا ياخذوا لي الدم من دراعي وما لقاوش، ماشي ما لقاوش البلاصه. كيفاش غادي نقول لكم، الدراع ديالي ما عندي العروق رقاق بزاف. مولفين ديما كياخذوا لي من دراعي، ولكن هاد المرة ما عرفتش، خداو ليا من يدي، ولكن تقصحت بزاف وتنفخت ليا يدي. الحمد لله هنا راني يلاه جيت حبيباتي. شو راني يلاه جيت من السبيطار. راه ما كتبانش، كتبان منفوخه واحد شويه، هي راه في الواقع يعني منفوخه بزاف والله. درت تحليله البنات ديال فقر الدم وديال السكر. ديال السكر ما كنتش غنديرو، غير قلت غندير ديال هذا، اللهم يديروا ليا وصافي. لان الطبيب البنات، الطبيب ديال القلب كنا حجزنا باش مشينا، ولكن تصاب بانه غلطنا ديال الجراحه، عرفتوا كيفاش يعني، وعاد باش مسحنا داك الموعد باش ما يبعدوش ليا من الموعد. كون خليت الموعد ما غاديش يعاودوا يعطوني الموعد دغيا. داكشي علاش دابا الطبيب ديال القلب باقي ما مساليش البنات، عامر وداكشي باش نشوف التخطيط ديال القلب وداكشي. حنا كنحاولوا باش نلقاو شي، اسمحوا لي حبيباتي، كنحاول باش نلقى شي وقيت هكا ان شاء الله يا ربي، دعواتكم. اول حاجة بغيت نشكر بزاف البنات الجداد والقدام، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، لانه كان تفاعل كبير بالتعاليق الزوينه، والله فرحتوني، الله يفرحكم في الدنيا وفي الاخرة. عرفتوا شنو كتعطوني القوه، واخا كنت دازت عليا ديك الايام كنت مريضه، ومع البارح ملي خداو مني الدم البنات عيت، ما بقيتش كديت النوض. باش عرفتوا بين ما راه فقر الدم هو اللي يدير ليا هكا. يعني ما ملي دار ليا داك، ملي داروا ليا داك التحليل صافي سخفت عيني ولا كيبان ليا الظلمه، عرفتوا بين ما راه فقر الدم. انا اصلا كان فيا فقر الدم، يعني نهار اللي ولدت اميره كما قلت لكم يزادوني الدم، ما عرفتش علاش. انا كان ماشي فقر الدم غير من هنا البنات، انا كنت كنعاني منه ملي كنت في المغرب كان كيجيني. لاني علاش كنت كنسهر بزاف، لاني ماشي نسهر، كنت كيفاش نقول لكم، كنصلي بزاف بالليل، داكشي علاش. ايوا حبيباتي داكشي علاش كان كيعجبني الليل، نقرا قران ونصلي وداكشي، وهو كيقول لك كيجي من السهير. هو الحمد لله والشكر يا ربي. كما شفتوا حبيباتي هنايا بغيت نشارك معاكم غير واحد المرتديلات جبتهم مزيونين البنات. بالنسبة للبنات اللي ساكنين هنايا عرفتي مزيونين كديروهم مع البيض، والله الا البنات مخيرين والله، عرفتي زوين بزاف. هذا الديبس العنب البنات شفتوه ب 30 ليرة، شفتوا شحال زوين والله. وهذاك شوفوا هاد التحليل باقي من فوق. وهذه البنات يلا خديت منها، شريت جوج البنات، والله الا عرفتي واعرة البنات. وهذا مزيان لفقر الدم، اي والله مع زوين بزاف هذا، والله الا لا من داكشي. انا راجلي عزيز عليه ديما كياكلو، سبحان الله نسيتو، حتى كنتفكر وقلت هذاك ما بقيتش كنجيبو، شي عام ما جبناه البنات، والله الا حتى باش نتفكرو كنا نجيبو. هذا بالحق من السوق البنات، من البازار جبتو البنات، هاني في تركيا اللي قريب لكم بازار، هذاك الشيء زوين عندهم والله العظيم البنات. وهنا البنات هذا confiture ديال الشريحة ديال التين، شي كيقولوا التين، شي كيقولوا الشريحة، شي كيقولوا الباكور، المهم زوين بزاف البنات والله. وفيها تقريبا والله ما عرفت شحال من فيها، وقيلا فيها شي جوج شي كيلو ونص وقيلا هكاك، لانها كبيرة بزاف تبارك الله وبنينه البنات والله. بحال دابا اللي عندو الوليدات وداكشي يشري لهم دابا بحال هادو، هذا راه داك سميتو ياكلوه مع خبيز وهكا. وبالنسبة لداك الكاشير راه يديروا ليه مع البيض، يحمروه في شوية ديال الزيت وكيديروا عليه البيض من الفوق، عرفتي تبارك الله البنات ما شاء الله كيجي زوين والله. ايوا حبيباتي قلت نشارك معاكم، حبيت نشارك معاكم هادشي تستافدوا مني واستفدت منكم. وانتم اللي شفتوا شي حاجة ماشي تليها البنات تتومايا نصحوني، يعني انا كنت دابا كنعتبركم عائلتي والله البنات. الا ملي كنهضر كنحط زعما هذاك الفيديو وكتعلقوا لي بحال اللي كنتشاور، بحال اللي كنتحاور معاكم والله العظيم، عرفتي كتعطوني قوة وكنفرح. والله الله يفرحكم في الدنيا وفي الاخرة يا ربي يا ربي على التعليقات ديالكم الزوينة. والله المغربيات والجزائريات شكرا لكم بزاف حبيباتي، الله يجازيكم كل الخير ويحفظكم يا ربي. هنا كما شفتوا قلت لكم ها هو المرتديلا غنديرها، غادي ندير لها شوية الزيت، غادي نحمرها فيه هكا. كما شفتوا انا قلت لكم يلاه جيت من السبيطار هنا ويلاه كنصايب في الفطور، غنفطر انا وراجلي، حيت هاد الوقت ديال راس العام كتكون الخدمة قليله، ما كيكونش مرة كيخدم مرة ما كيخدمش، وهكا الحمد لله على كل حال. كما شفتوا هادو غنحمرها مزيان هكا، وعاد ندير عليها البنات البيض. ايوا حبيباتي هادشي اللي كاين، والله الا زعما كاينه فرحت بزاف وقبلوا لي على هاد الفيديو هذا، لانه والله البنات جيت ما قديتش البنات هذا نعاد نجيب هذيك اللي كنصور غير بيديا، ما قديتش نجيب هذيك اللي كدير حيت مع يدي ضراني باش نركبها، ما قديتش والله. يسمحوا لي وصافي، كنصور بيد وبيد كندير، يسمحوا لي حيت ما كنبانش. الله يجازيكم بخير وقبلوا على الفيديو كما هو. والله الا هذا الفيديو كان يعني سريع هكا وصافي والله. ايوا حبيباتي شكرا لكم بزاف والله العظيم، الا شنقول لكم زعما فرحت في ذاك النهار. التعاليق كان سبحان الله، الناس كلشي تعليقات زوينة والله العظيم، وبزاف الناس كثروا ليا بالتعليقات، كلشي تقريبا كثروا ليا والله. شكرا لكم بزاف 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 والله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين كبيداتي، الحمد لله على كل حال. هنا انا وجدت حبيباتي هي الطويبله، شفتوا الطويبله هي وجدتها هنايا، البينة مسيمنات، المهم داكشي الموجود وصافي. هادشي اللي كاين كبيداتي. هذا هو داك ال confiture اللي قلت لكم وصافي. هادشي اللي كاين. المهم داكشي اللي كان عندي هو اللي سخنته وحطيته البنات، ماشي زعما شي حاجة جديدة ولا شي. اي والله حبيباتي، يعني اللي بغى شي حاجة ياكلها وصافي. المهم سخنت وحطيت داكشي وصافي. المهم البيض ضروري خصو يكون واجد. والله نا بنتي انايا ما كتاكل حتى حاجة البنات، يا المسمن يا هذا، يا اللبن يا البيض صافي. هادشي اللي كتاكلو. وحبيباتي كما شفتوا مشيت للبيم، مشيت تقديت البيم البنات، لان ما شحال من حاجة خاصاني. جبت هاد البسكوي هذا، جبت هاد البسكوي هذا الاموره، سمحوا لي على الصح جات عندي اموره. شي تبارك الله البنات، انا راه كاينين في هاد الوقت دايرين تخفيضات، ولكن ماشي زعما شي حاجة بزاف هكا، اي شي حاجة زعما قليله هكا في التخفيضات وصافي. بحال دابا هنايا غادي ناخذ جيه البنات، غادي ناخذ غير اختي البنت اللي سولتني مسكينه على السفه. واحد البنت قالت لي اختي بغات تشوف السفه ديال هنا اللي كاينه في تركيا، ما عرفتهاش. كتعرف السفه ديال المغرب. اختي ها هي السفه غادي نوريها لك، ها هي نيت جيت على قبلها باش نديها، لان هي سالات ليا، انا باقي عندي كلشي les pâtes كلشي، السفه هي بوحدها هي اللي سالات ليا وصافي. جيت ناخذ حتى الحليبه، حليبه البنت حليب داير 22 ليرة، داك البسكوي اللي هزيت ب5 ليرات البنات. داك الشكلاط تناخذ داك الشكلاط خبره، اي فين وصل داكشي البنات، ولا كل ما تبارك الله ولا كلشي غالي، كلشي شوفوا الاسعار كلشي تبارك الله ولا غالي. هنايا غادي كنقلب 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 داكشي اللي ما داكشي، هذا الشاي، هذا اتاي ديال تركيا البنات اللي في المغرب. صافي كبيداتي. هنايا انا جاية للسفه، ها هي اختي السفه شتيها، ها هي السفه. غادي ناخذ جوج ديال الباكيت، هما اللي بقاو سبحان الله البنات، هما اللي بقاو بقاو بالحساب. كيتسناوني والله الا كيتسناوني البنات. ايوا الحمد لله بعدا لقيت بعدا دوك الجوج. انا ما غاديش نطيبهم دابا، غير بغيت هذا باش نصور ديك البنت مسكينه شحال وهي وصاتني مسكينه، ولكن مع الموت المرحومة مسكينه دخنا والله. وهذا البنات ديال الكيك، كندير به الكيك بودينغ، هذا كندير به الكيك كيجي زوين البنات. قلت لكم غير باش نصور هذا ويبقاو عندي، حيت انا ما عزيز عليا داكشي يكون موجود. وصافي حبيباتي، حتى اصلا من بعد عاوتاني غادي يتزادوا الاسعار. اما هادشي سباغيتي و les pâtes وداكشي عندي، خديت الروز حتى هو ما كانش عندي. الروز كنبغي نديروه البنات مع اللوبيا، هنا كيديروه بزاف هنا لاتراك، كيديروه مع اللوبيا، هكا وسميتو، ولا مثلا هذيك الملوخية ولا كيرافقوه معاها. ها هو هزيت البنات هاد ال paquet ديال الروز العادي بعدا، هادي كدير وقيله 25 ليرة، هادي ديال الروز العادي. وهذا كبير، هذا البنات فيه 2 كيلو، 2 كيلو ونص. خديتو حتى هو، خديتو ب 130 ليرة وقيله، شي 130 ليرة ولا 125 هكا. شوفوا البنات الزبدة بلديه، زيت الاميرة، واحد جوج عصيرات. ايوا صافي كبيداتي، هادشي اللي كاين. حبيباتي انا جيت للدار. ايوا كما شفتوا حبيباتي، غادي دابا جيت للدار، غادي نجبد دابا البيض، وجبت البيض البنات، جبت جوج باكيات، لانه دابا راكم عارفين مع الواحد فقر الدم خاصو ياكل البيض، ضروري خاصو ياكلو. انا البنات ما كنحملش البيض البنات، جبت جوج، كيقولوا لي هنايا جوج صفات، المهم وقيلا شي 30 بحال هكا، كتكون فيه مزينة ديال هذا. ايوا البنات وهذا جبت هذا الخبز هذا، ما عندي عامر البنات، عندي الماكينة كانت كتصبن وما كتعصرش ليا، ما عرفت مالها اليوم ما بغاش تعصر، ما عرفتش شنو المشكل ديالها. والطبلة عندي عامرة. ها هو هذا البنات الروز اللي قلت لكم، شفتوا فيه 2 كيلو ونص بهذا ب 125 ولا 130 هكا. هادي هو سعرو زوين البنات، عرفتي كيجي واعر غير كيجي من داكشي. وهذا البنات الروز العادي جبتو الاميرة باش نديرو لها مع الحليب، ما كتبغيش تاكل ليا البنات. وها هي السفه اختي، انا كنوريها لك عاوتاني، شتيها ها هي البنات اللي هنايا ما عارفينش السفه، ها هي السفه شتيها كتجي زوينة البنات. كاينه البيضة وكاينه هذه ديال هذا الصفرة بحال اللي قلتي ديال القمح بحال الكسكسو. وهذا صافي عصير شرباتو واحد حطيتو، هذه الحليبه وصافي يا البنات. هذا الواعر البنات كيجي في الكيك واعر، اي والله كيجي زوين. وهذا بسكوي صافي، هادشي اللي خديت لهنا. كنت كناخذ ديك ال paquet ال biscuit كبيرة السعله ولاو كيضروها البنات سنانها، وداك الشيء علاش. هذا البنات الكفتة باش نديرها في المحشي، مشيت عند مول الدجاج حتى هوايا، جبت كبيداتي الدجاج وصافي. هاد صافي هادشي اللي كاين. و عرفتي البنات باش عرفتوا فقر الدم، دابا راني كندير لكم في المونتاج هذه الكبده البنات ديال الدجاج هي اللي غادي نطيبها دابا، جبتها على قبل فقر الدم باش عرفتوا البنات بانه فقر الدم. ملي درت التحليل البارح ودنيا عرفتي دايرين واحد الصوت، لان عرفتوا بين ما راه فقر الدم ولا داك الصوت ما كانش، يلاه ولا البارح واليوم هذاك الدم اللي كان فيا يمكن وقيلا نديرو فيه التحليل. اي والله عرفتي راه ودنيا ما نقولش لكم، واحد الصداع واحد الصوت واحد الصوت ما نقولش لكم. الحمد لله يا ربي والشكر. المهم هذوك غادي نحطهم لانه بعيد عليا الفوق، الطبقة الفوقانيه كاع. وصافي يا كبيداتي، دابا غادي نطيب غير الروز وغادي نطيب ديك الكبده ديال الدجاج، كتجي زوينة البنات بالفلفله حمراء، بالفلفله ماشي التحميره، الفلفله كتجي زوينة. والبصله البنات كتشحريها مزيان. وصافي البنات كتشحروها مزيان وكديروا على داك ديال الدجاج، عرفتي كيجيو لذاذ البنات والله ما كتسخاو تشبعوا منهم. ودرت معاهم الروز بوحدو طبيعة الحال، طيب في الطنجره بوحدو، عرفتي البنات جا لذيذ والله العظيم الا جا لذيذ. وصافي هادشي اللي كاين. صافي بقاو ليا غير شي حوايج هكا بساط، هذوك المناديل ديال الكوزينة باش كنمسح ال potager وداكشي، هما اللي من بعد تفكرتهم، قلت صافي حتى الغدا، لاني كنت عيانه البنات مع قلت لكم التحليل، ملي درت التحليل البارح وانا ناعسه، جيت صافي فطرت ونعست، صافي من تما وانا نعست والله البنات حتى لهذا فقت مع ديك جوايه 4 حتى العشية، ورجعت عاوتاني نعست مع ديك جوايه 8 حتى 4 الصباح. البنات عاد فقت بكثرة هذا، بكثرة وقيله هذاك التحليل اللي داروا لي، بان عرفت بانه راه فقر الدم، عرفتوا كيفاش. ايوا الحمد لله حيتي، الحمد لله دائما وابدا. ايوا صافي كبيداتي هادشي اللي كاين. صافي هنا كنجمع هنا باش نطيب. دابا عندنا في هذا الوقت، دابا راه عندنا ديك الساعة شي 4 هكا. يا والله بنتي خليتها مع باها ومشيت تقديت. صافي غادي نطيب هذا قلت لكم الروز، وغادي نطيب البنات هذوك الكبده. وصافي الحمد لله. درت لبنتي، درت ليها هذا، درت ليها البيض يتسلق، لان الفطور ديالها ما فطرتش شي فطور، يعني شي غدا مزيان، ما هذا ما كلاتش مزيان اليوم. ايوا صافي هنا حبيباتي غادي نخوي هذا الروز، غادي نخويه في ديك القرعة، كنت نقول لكم القنينه، حتى انا كيقول لي القنينه. وصافي غادي نعمرها هكا صافي ونخليها هنا، نخليها هنا محطوطة. شتيها كتبقاو كتهناو البنات، والله انا عزيز عليا نجيب داكشي، واخا داكشي فيه فلوس وداكشي، ولكن كترتاحي، ما كتبقاش كل نوبه سير جيب، كل نوبه سير جيب، كترتاحوا. اي والله كنمسح هنايا طار الروز تما. صافي دابا عمرت كلشي. صافي دابا داك الروز اللي بقى غادي نجمعوه البنات هكا ونخزنو هكا حتى كتعاود هذيك التخوه، ونعاود نزيدو عاوتاني من الفوق. وصافي يا كبيداتي هادشي اللي كاين. انا طلعت البنات نجيب وقيلا شي حاجة، طلعت نجيب هنا اللوبيا، ديك اللوبيا حتى هي نخويها البنات، حتى هي نديرها في الهذا ونخليها هكا. ملي كيكون داكشي منظم كتكوني تتيتا في هذا، كتكون كلشي عندك منظم كترتاحوا. غنزيد العدس الاحمر البنات، هذا راه مزيان البنات، الفقر الدم راه زوين. انا باقي عندي تما في ديك القرعة شي حاجة، شي كيلو هكا، غير قلت نزيد نعمر ديك القرعة وصافي. هاد العدس الاحمر البنات راه مهم، عرفتي بحال دابا اللي عندو وليداتو صغار ديما البنات هذا راه كيطحن. انا شفت واحد السيدة كطحنو كديرو مع داك الياغورت ولا مع داك الدانون وكتعطيه للوليدات ياكلوا. هذا راه مزيان البنات الفقر الدم. داكشي حتى انا اللي قلت غادي نطحنو حتى انا وغادي نخلطو مع الياغورت وغادي نبقى نفطر به في الصباح ونديرو حتى شوربة. حتى الشوربة البنات درتها البارح جات زوينة والله، كتجي زوينة بزاف هذيك الشوربة ديال العدس. كنت كنصايبها البنات على واحد الطريقة اخرى، ولكن هاد المرة تعلمت على طريقه اخرى وليت كنصايبها ولات كتجي حسن من ديك الطريقة القديمة. راني كنت شاركتها معكم في القناة، ولكن هذه تعلمت لها واحدة اخرى زوينة. عندي هنايا البرغل، عندي البرغل بالشعريه وتما عندي البرغل عادي. قلت صافي غير نخويه تما وصافي، نخويه تما من الفوق عليه وصافي هكا باش يبقى كل حاجة ديال حاجة وصافي. صافي دابا هنا غنحيد هاد اللوبيا البنات، حتى هي كتحتاج صراحة هاد اللوبيا. انا بالعانيه البنات بعت الكاميرا باش يبان كل شيء، فهمتوا؟ باش يبان داكشي واضح ويبان داكشي زعما مزيان. دابا عاد بانت مزيان. ايوا الحمد لله البنات دايما وابدا. والله البنات اللي عنده صحيحه عنده كل شيء، والله العظيم الصحيحة هي كل شيء والله. الله يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين، واللي مريض الله يشافيه يا ربي يا ربي. صراحة الله زعما سبحان الله حنا ضعاف، اي شي حاجة بسيطة هكا كضرنا كتبان علينا سبحان الله. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هنا راجلي جا قال لي اش كديري؟ قلت لي والو مانيش كندير والو، ها كنجمع. قال لي انت مريضه وما مهنياش ما كتجلسيش. قلت له لا ما نجلسش. ايوا الحمد لله دايما حبيباتي وابدا. اي والله. هو كيقول لي دايما قرقر قرقر كتقرقري قرقر قرقر. ايوا الحمد لله. هنا العدس حبيباتي دخل ليا تما وصافي، كنمسح بلاصة هذوك القريعات باش هكا كيكون كلشي كيكون نقي. سمحوا لي حبيباتي طولت عليكم واقيلا هذا الفيديو، كيبان لي واقيلا فيه 21. انا كنت بغيت ندير ليه التسريع نسرعوا لكم شوية، ولكن خفتو يجي صغير عاوتاني بزاف، لهذا خليته. سمحوا لي وصافي طولت عليكم الفيديو واقيلا. انا كيبان لي باقي ولا فيه 21 دقيقة وباقي ما سالاش. ايوا الحمد لله على كل حال حبيباتي، الحمد لله. والله كنعاود نشكركم والله، شكرا لكم بزاف بزاف. وواحد السيدة قالت لي مسكينه هذا شنو قالت لي؟ قالت لي مسكينه على الطبلة، قلت لكم salle à manger فين نحطها وداكشي. شكرا لكم بزاف البنات كاملين والله العظيم فرحتوني والله. يعني كل واحد قال لي زعما نفس الراي ديالو، جزاكم الله كل خير. قالت لي مسكينه سيري الطبيبة تشري الطبلة. بغيت نقول لك اختي صافي راه درت التحليل الحمد لله، وراني والله الا مشيت للطبيب وما سبحان الله ما تيسرش. وهنا كما شفتوا حبيباتي ها هي العشيوه حطيتها، درت الكبده كما قلت لكم والفلفله حمراء والبصله، جات زوينة البنات عرفتي ما كتسخاوش تشبعوا منها. وطيبت الروز بوحدو حتى هوايا وحطيته مع رافقته معاها، كيجي زوين. هاد الاكلة ديما كيرافقوها مع الروز البنات، عرفتي. ها هو الروز هو اللي جبت هو هذا البنات، شفتوا شحال كبير وزوين البنات، عرفتي والله العظيم ما كتسخاوش تشبعوا من هاد الاكلة هادي، زوينة اونيت في نفس الوقت البنات صحية. هاد الكبده هادي والله الا صحية. هنا كي انا في المغرب ما عمري ما كنت كنشوف الكبده الدجاج بزاف سبحان الله كي هذا، ولكن ما كانش عندي كنخرج بزاف ولا.